يا بسم الله. البنات شوفوا على لسان الطير ما شاء الله كيفاش جا غزال البنات. محمد شهادة حق، انت اللي دقتيه. ناضي. نضو ياك هانتوما البنات، معلك ومورق من الداخل ما شاء الله كيبان. ها انتم شو كيشارب العسل، كيبان محمد مزيان. هذا راه خويا ال manager ديالي. beautiful. ها انتم البنات شوفوا ما شاء الله التوريقات، وجا مقرمش وهشيش هشيش هشيش كيذوب في الفم والله. السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وناشطين وماشطين وفرحانين وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. اليوم ان شاء الله البنات غادي ندير معاكم لسان الطير. بصراحة اليوم راكت غادي نعجن الشباكيه، لكن بديت كنهضر هكا مع الوالدة في الليل، قالت لي بنتي غادي الشباكيه تشد لك اليد بزاف، وانا والله بنتي الا ما شهوتي في داك لسان الطير كيجي هشيش وخفيف، ديريه لنا بنيتي وصيفطيه ليا مع خوك. قلت لها والله مهمتي ما نخسرها في خاطرك، بغيتي لسان الطير غنصايبو وغنصيفطو لك، والشباكيه ديك الساعة الا قدرني الله غندير واخا غير كيلو هكايا على راسي انا في الدار. هادشي اللي كاين البنات. بعدا قبل ما نبدا معاكم المقادير ونبدا معاكم الطريقة، بغيت نشكركم بزاف على التفاعل ديالكم معايا في الفيديو اللي فات ديال الصالون. الله يبارك فيكم وعقبال عندكم كاملين، والله يسهل على كل وحده فيكم وحده بوحده بدون استثناء. الله يسهل عليكم داكشي اللي ناويين في خاطركم ان شاء الله بحول الله. وشكرا على الافكار اللي عطيتوني وعلى الالوان هكا اللي بغيتوني ندخل في الصالون. لهلا يخطيكم، يعني كان واحد التفاعل اللي كبير وحسيت بكم يعني بحال الاخوات، يعني كتهضروا معايا من القلب ووصلني داكشي، يعني الهضرة ملي كتكون طالعه من القلب فكتوصل للقلب. فشكرا لكم بزاف، لهلا يخطيكم. وشكرا بزاف حتى على اللايكات ديالكم اللي خليتو ليا في الفيديو، يعني كيبان الحب ديالكم من خلال les commentaires ومن خلال اللايكات ديالكم، فلهلا يخطيكم. وشكرا حتى البنات اللي ما تيخليوش like وما تيخليوش commentaire، فماشي معناها انها ما كومونطاش ولا ما دارتش like انها راه ما كتبغينيش، بالعكس يعني عندي محبين الحمد لله والشكر لله على هذه النعمة اللي نعم الله عليا بها، انني عطاني اخوات يعني في الخفاء واخا ما كنعرفهمش انا، ولكن هما كيعرفوني وكيبغيوني، فلا يخطيكم. وشكرا لكم بزاف وسمحوا لي طولت عليكم البنات. اليوم الا بغى الله وما كانش حدايا الصداع راه غادي ندير معكم هذا الفيديو صوت وصوره، يعني بدون تركب الصوت ولا هذا. اليوم ان شاء الله كيف كتشوفوا المهم كنجي بعدا النهار اللي كنبغي ندير شي حاجة فيها الروينه بحال سلو شباكيه شي حاجة يعني اللي فيها ليدام وهذا، كنجي لهاد البليصه هادي ولا لهاد المكان اللي الحمد لله كيجمع ليا الروينه كيخلي ليا الدار نقية، بيتي السري. هو هذا يعني هو اللي قابل عليا وقابله عليا، يعني اي حاجة ديال الروينه كنديرها هنايا. اول حاجة البنات خديت هنايا كيلو وربع ديال الدقيق، هذا الدقيق ال force يعني الخاص ديال الحلوة. انا هنا استعملت موني، صراحة موني انا ما كنتش كنخدم به بزاف، كنت كنخدم بكنز لانه هو الزوين هو سيدهم في الدقيق، ولكن هنا في الونس راه ما تلقاش، الا ما مشيتش زعما المتاجر الكبرى ما كنلقاش اتقان قليل وما كنلقاش كنز. يعني الا بغيت كنز ولا اتقان خصني نمشي لمرجان ولا اسواق السلام. وانا البارح قديت غير من سميتو، غير من الهري يعني من الحانوت، الله يثبتنا على الشهادة. ايوا المهم البنات درت هنايا كيلو وربع ديال الدقيق، المهم باش خرج ليا هكا كمية كثيرة، راه كيلو وربع تبارك الله راه يخرج الخير والبركة. المهم ما خرجش بزاف، غادي ندير لمي ونعاود ندير ليا انا ماشي مشكل. المهم سبقوا الوالدة هي الاولى، رضات الوالدين هي كلشي. هنا غادي ندير شوية د الملحة، الملحة جاتني قليله خصني نزيد شوية. هنا تقريبا واحد المعلقة صغيرة ديال الملحة. هنا البنات عندي جنجلان، واحد جوج معالق كبار ديال الجنجلان اللي مطحونين بالزيت. المهم طحنته البنات مزيان، ولكن ملي بغيت نغربلو ما بغاش يتغربل ليا مع كان معلق، درت ليه واحد شوية د الزيت باش يزيد يتطحن مزيان باش ما يقطعش ليا العجينة. ها نتوما هنا الجنجلان مطحون جوج معالق كبار مع الزيت، تقريبا واحد 3 المعالق ديال الزيت وطحنته، يعني جوج معالق مطحونين هكا عجينه. اما هو باش درت في الاول راه درت اكثر من جوج معالق، يعني راه كانت واحد الكمية اللي كثيرة، غير هكا ملي طحنتو عطاني واحد جوج معالق كبار ديال العجينة ديال الجنجلان. صافي. وغادي ندير هنايا عندي النافع، هنا راه مخلطه النافع وحبه حلاوة مطحونين بجوجهم، مع كانت عندي غير كمية قليله ديال النافع وديال حبه حلاوة، نتوما عارفين الا كانت كمية قليله ما كتبغيش تطحن لك في الطحانه، فخلطتهم وطحنتهم بجوج وغربلتهم مزيان وعاودتهم في واحد الصفايه رقيقه نوريها لكم اللي هي هذه، كنت خديتها بعد مول 5 دراهم، رقيقه بزاف العوينات ديالها رقاق، يعني كتخرج داكشي مغربل مزيان. غادي ندير جوج ديال المعالق البنات يكونوا عامرين، بحال غادي ندير معلقه ديال النافع ومعلقة حبه حلاوة رصايه وئام. المهم باش تجي فيهم ديك النسمه ديال الشباكيه. غادي ندير واحد المعلقة ديال القرفه، القرفه البنات البلدية مطحونه حتى هي ومغربله مزيان، معلقه كبيرة. غادي ندير واحد المعلقة ديال الخل باش كتجينا هاد العجينة ديالنا هشيشه وفتيه، كتجينا كتعطينا واحد التقرميشه. عندي واحد الخماره، الا درتو غير نصف ديال الكمية ديروا غير نص خمارة. انا حيت انا عندي كمية كثيرة ديال الدقيق غادي ندير خمارة كاملة، يعني 8 غرام صافي. وعندي هنا كاس ديال الليدام، يعني خليط ديال الزبدة والزيت، نص كاس ديال الزبدة ونص كاس ديال الزيت. الزيت اللي استعملت راه غير الزيت النباتية، يعني الزيت العادية، والزبده اللي استعملت هي الزبدة عادية ديال التوريق. استعملت هذه ديال اللي كندير بها مسمن وداكشي، هي اللي ذوبت، ها هي لذة ذوبت منها، هي اللي درت منها نص كاس ونص كاس ديال الزيت، يعني الليدام عادي. بسم الله صافي. وفي نفس الكاس غادي نعبر نص كاس ديال المزهر. انا درت هنا البنات غير نص كاس ديال المزهر لان عندي العسل دايرة فيه المزهر باش يجيني يعني le goût هو هذاك. ما كانش عندكم العسل فيه المزهر ديروا كاس. انا حيت العسل عندي فيه المزهر فدرت غير نص كاس هنايا ديال المزهر. وغادي نكمل العجينة بالماء، الماء بارد عادي صافي. نجمع بعدا هاد المقادير نحيدهم من حدايا وعاد نعجن باش بلا ما ندوخ. كثرت الروينه ملي كتبقى حداك كدوخ. حيدوا بعدا هاد الشيء. رصايه وئام. وغادي نحتاجو النشا. هذه النشا عندي هنايا مايزينا ديال العبار، غادي نحتاجوها باش غادي نورقوا هاد لسان الطير صافي. كنبغي نخدم تكون البليصه اللي كنخدم فيها تكون نقية صافي. بسم الله. غادي نجمع هنايا العجينة وغادي نجمع بالماء بارد. كاين اللي كيديرها بالحليب، ولكن هذيك ديال الحليب البنات بوحدها، هذيك طريقه هي بوحدها. امي بغاتها بالنسبة ديال الشباكيه، داكشي اللي درت فيها النافع والقرفه ودرت فيها الجنجلان وداكشي. اما هما كيعجبوني انا بصراحة غير بالنكهه هكا ديال ال vanille والحليب والزبده، ما كديري فيهم حتى شي حاجة، كيجيو ثاني le goût او ثاني مختلف. اما هي طريقه الخدمة طريقه وحده. المهم انا غادي ندير هنايا الماء، بسم الله، ونجمع العجينة. المهم حاولوا العجينة ما تكونش مرخوفه بزاف، العجينة راه خصها تكون قاصحة باش يجينا هذا ديالنا زوين. المهم هنايا البنات ها نتوما ذوبت واحد نص ضامه ديال الزعفران باش تعطيني اللون البنات وتعطيني الريحة ديال الزعفران الحر. بصراحة ما كانش عندي زعفران هنايا شعره صافي. غادي نديرها هكا كي قلت لكم باش تعطي اللون. ديروها هي من الاول، باش ديروها في الاول مع الماء باش العجينة كاملة تلون ليكم. هانتوما البنات العجينة من بعد ما دلكتها مزيان، سمحوا لي على التقرقيب. هانتوما كيفاش ولات لون واحد، ولا اللون ديالها صفيفر وراها قاصحة، يعني شاده في راسها مزيان. غادي نديرها في بلاستيكه وغادي نخليها حتى تطلق ترخف راسها شوية باش نقطعها هكا كويرات صغار هي مزيان، وعاد دوز نقطعها صافي. غادي نقطعها كويرات صغيورين صغيورين البنات بزاف، باش يلاه تنديرو وحده فوق وحده وكتجينا الورقة رقيقه. المهم ها نتوما قداش انا غادي نديرهم. المهم على حسب الطاوه ديال، على حسب المقله ديالكم غادي نديرهم هكا صغار باش كندير وحده فوق وحده صافي. وغادي نبدا نقطع ونحط في شي، نقطع ونحط هكا في شي صينية حدايا. شنو هبطي ليا، سير عند خوك يهبط ليك، هبط له محمد كمامه صافي بحال هكا. المهم البنات هنا غادي نبدا ندير 3 ب3 ولا 4 ب4، المهم على حسب. انا غادي نطلق وغادي نشوف المقله ديالي قداش غادي تهز ليا. المهم غادي نبدا ندير هنا بالنشا، ناخذ اول وحده ونبداو بالاولين اللي درنا، اللي قطعنا الاولين، نديرو ليهم النشا باش كتبقاو لينا دوك الكويرات مفروقين صافي. غادي نطلق بحال هكا، اما ندير 4 ولا ندير 3 على حسب المقله ديالكم قداش. المهم المقله راه عندي كبيرة، ولكن على حسب انا غادي نورق وغادي نشوف واش غادي تهز ليا 3 ولا 4. حيت خصهم يتورقوا رقاق. كل ما كانت الوريقات ديالهم رقاق، كل ما كيجيونا هادو لسان الطير ديالنا كيجينا مداير مقرمش وكيجينا رقيق بزاف وكيجي زوين. المهم هي النشا راه كتبغي هكا، هي النشا. خذوا النشا هكا د العبار، راه كتبقى اقتصاديه، راه 10 دراهم تبارك الله طلق لكم الكمية هذه بحال هكا اللي درت. صافي، هنايا غادي نبدا ندير بحال هكا، نبدا ندير النشا مزيان، ندير عاوتاني وحده فوق وحده، نزيد نطلق هذه شويه، ونديرو قياس واحد ونبداو نديرو وحيده فوق وحيده ونبداو نطلقو باش يجيونا يعني رقاقين. نحاولوا نقادوهم كاملين قياس واحد باش يجيونا كاملين قياس واحد، ما يجيش شي صغير وشي كبير. صافي، بحال هكا غندير هاد الثلاثه، نخليهم هنا يطلقوا، يعني ساهله في الخدمه. نخلي هادو هنا، نوض يجيو اجديد. صافي، وليت درت ثلاثة اخرين هنايا. غادي ندوز دابا لهاد الاولين. انا كي قلت لكم انا عاد نشوف دابا واش غادي يكفاوني ثلاثة ولا نزيد ندير الرابع. الا شفت هادو طلقتهم وجاوني رقاق وباقي ليا l'espace في المقله، غادي نزيد نبقى ندير الرابعة باش نسربي راسي دغيا. غير هو الطليقه البنات تطلقوها رقيقه، كل ما كانت رقيقه كل ما غادي تجيكم لسان الطير ديالكم واعر. لهلا حشمنا يا ربي وتجي زوينة وترضي الوالدة ديالي، والله العظيم. تبا مسكين راه السنينات خاينين تجيهم شي حاجة اللي هكا هشيشه. ايوا صافي، هانتوما كنظن ثلاثة كافيين يعني في المقله ديالي، حيت المقله ديالي راه ما كبرش، ماشي كبر من هكا زعما. البنات هنا وليت طلقت ثلاثة اخرين، يعني ثلاثة د المجموعات، وهنا طلقت 5 ديال المجموعات، كل مجموعة بوحدها. شفتوا البنات؟ يعني باش هكا باش ملي نبدا كنطيب ما نتغلبش، غنطيب هاد 5 د المجموعات اللي طلقت، يعني 3 في 3 في 3، نطيبهم نحطهم وعاوتاني نطفي البوطو وندوز ندير هاد 3 هادو ها هما اللي هنايا، وصافي نبقى نتبع بنفس الطريقة باش هكا عاد نسربي، يعني باش ما تغلبنيش عاوتاني باش ما يغلبنيش الطياب. شوفوا حالتي كي وليت بالنشا. شوفوا هنا البنات راه المقله عندي سخونة، صافي غنبدا نطيب بالمجموعة بحال هكا. البوطه تكون ما تكونش مجهده بزاف، المقله تكون سخونة. داكشي اللي قلت لكم نتوما ديروا على حسب المقله ديالكم باش هكا تجيكم يعني على الدور ديال المقله، ما تجيكمش عاوتاني شايطه ولا تبقى لكم العجينة يعني سميتو غليظة. وعاود اللي ثبتنا على الشهادة ما تخليوهاش طيب بزاف، يعني العجينة غير كتشمع شوية وصافي، ماشي كطيب داك الطياب اللي كتعرف، هكا تشمع. سيري عند خوك يشعل لك التلفازه وبقاي في الدار، سيري. هو ما يبغاش يحل ليا، راه كيصلي، خليه يصلي ويسالي. هانتوما البنات راه كتبدا طيب، كتبدا تتحل على راسها. شفتوا على البوطه ما تكونش مجهده بزاف، صافي بحال هكا. هادشي سخون هانتوما، يعني راهم محلولين الوريقات ها في المقله ومحلولين ها، شفتوا؟ غير هما خصنا نحلوهم ما حدهم مازالين سخان باش سميتو باش ما يقصحوش، باش ما يتلصقوش لينا. صافي هنا راه كنظن راهم طابو باش ما يقصحوش ليا بزاف. غندوز ندير مجموعة اخرى، كنحيدها ونحلها. حيدي يا وئام بنفس الطريقة، يعني ما تكون مهيله. صافي بحال هكا. ماشي شوية عندك مغرفه زيتيها ليا، كنحط حاجة كطيريها. صافي كنعاودو نقلبوها. هانتوما راها غير كتبدا طيب، هي اصلا محلوله، يعني بلا طياب بلا شي حاجه، محلوله، يعني الورقة ما لاصقاش مع ختها. هانتوما بانت لكم لاصقه، كنمشي شوية حلوة غير بشوية باش ما تقطعش لكم وصافي. ها شوفوا ما شاء الله هي كطيب البنات. داكشي اللي قلت لكم، الا تلقوا عندو كطيبوا باش ما حيت ما غاديش تحاولوا تبداو طيبوا وتمشيو تلقاو داكشي، غادي تلقاو غادي تحرقات ولا فهمتوا، ولا صحت لكم بزاف. صافي غادي نحيد هادو عاود وندوز ندير وحده. انا هنا مباشرة كنحطها في المنديل وكنغطيها بالبلاستيك. والبنات الشيوه بدات، ما شاء الله تبارك الله. اش تا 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 اوليدات الحراته، الم الم بوزكري، طيب لي خبزي بكري باش نغدي وليداتي، وليداتي عند القاضي والقاضي. عاوديها ماما، عاوديها. ما بقيتش عاقلة عليها. انتم البنات الشتيوه زوينة والصوت ديال الشتا كطيح على سميتو على القصدير، دك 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 دك، واحد الصوت واعر. توحشت الصوت هذا من زمان ما سمعتوش. نديرو الشتاء بحال حنا اللي دايرين الشتا كطيح من عند الله. بحال هذا كده هادي. نشوف. طلبي الا كدير. اش كتخربقي؟ اش كتخربقي؟ ها نتوما البنات، انا من بعد هنا ما ساليت، كي قلت لكم راني دايرة واحد البلاستيكه، واحد الطلع ديال الطبلة راه عرقوا. ها نتوما شوفوا المنديل كيعرق. ها نتوما كتبقى الورقة ديالنا رطبه، ما كتقصح ما والو، واصلا راها محلوله. يعني ما كانتش عندكم محلوله، حاولوا منين تحيدوها من المقله تحلوها باش تبقى يعني محلولة معاكم. انا راكم شفتوني كنت كنحلها في المقله، يعني الحمد لله هكا الوريقات ناجحين. صافي دابا غادي ندوزو باش غادي نبداو نلويوها. هانتوما ما شاء الله شوفوا راه انا غادي نبدا، راني بديت كنلوي فيهم. دابا كندير جوج ورقات بجوج ورقات كيف كتشاهدوا معايا. دابا هذه هي الورقة اللي كانت عاطيه وجهها المقله وكتكون وحده وسط منهم. دابا بحال هذه غادي نديرها هي الوسطانيه، وهذه اللي هكا كانت وسط من الورقات غادي نديرها هي الفوقانيه، باش حيت هذه طايبه شوية على هذه، فهمتوني كيفاش؟ غادي دابا نبدا نلوي بحال هكا. المهم حاولوا ماشي تزيروا يديكم بزاف وماشي تخليوها مرخوفه، عاوتاني الا خليتوها مرخوفه بزاف غادي يجيوكم محلولين، يقدروا تحلوا لكم في الزيت. بحال هكا غادي نبدا نلوي. نوصلوا هنا ضروري نديروا شوية ديال الماء والدقيق باش كنسوديو، باش هذه ما كتحلش لينا يعني وسط الزيت. بحال هكا على هذا الشكل، ونعاودو نديرو وحده اخرى، ندهنوا ليها الاطراف ديالها، نبداوها من النص ماشي غير في الاخر، نبداوها من النص حيت التقطيعه ملي غنبداو نقطعو راه غادي هاد الجناب غادي يتحلوا لينا، ضروري خصنا نبداوها من هنا من النص بحال هكا. صافي ونديرو وسط منها عاوتاني هادي ونبداو نلويو على هاد الشكل. عاوتاني نبداو نلويو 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 باش كتجينا السانطير ديالنا كيجينا يعني فيه الدورات بزاف. صافي ونحاولوا نسدو بحال هكا، اما تتسدو يعني كمية كثيرة عاد تبداو تقطعوها، اما اللي سديتوها قطعوها. المهم هادشي راه تيبغي يكون شوية هكا العوين، شي يقطع وشي يلوي، باش يعني دغيا دغيا كتكون القضية مسربيه. انا يديها بوحدي دقه دقه. يلا بحال هكا غادي نسد من هنا من الجناب على هاد الشكل، غير الماء والدقيق، لما تكونوا مخفينو هكا بشوية ديال الدقيق واحد الشويته ولويو هذه ديالكم باش هكا كتسد لكم مزيان من الجناب. صافي وناخذ ورقة عاوتاني وحده اخرى ونبداو عاوتاني كنلويو عليها هادي باش هكا كيجينا كي قلت لكم اللويات كثار. هو هادشي اللي كاين البنات. هانتوما انا راني بديت كنقطع وكنحط حدايا في الطاوه. دابا في هاد المرحلة هادي ماشي مشكل، يعني واخا ما تغطيوهم ما حتى شي حاجة ماشي مشكل، يعني واخا يبقاو عريانين هانيه. هانتوما نلويو ونضغطو باش هاد الحاشيات هادو يتسدوا لينا مزيان، تيكون هكايا شوية عوج، تيكون اصلا محلول. داكشي اش قلت لكم بداو الدقيق من النص ديال الدورة. صافي ونبداو نقطعو، ها قطعوهم على شكل مائل ولا دوائر، المهم نتوما وتفننوا كيف ما بغيتو. المهم الشكل ديالهم تيكون هكايا مايل. ها نتوما باش كتجيكم فيهم الدورات كثار، شفتوا؟ ها نتوما باش هكا ملي كيتقلب كيجيونا دوك الدورات هكايا وسط من سميتو كثارين. صافي شوفوا ما شاء الله ملي درتو معكم داك النهار طالق الخيط، ما نسخنوش بزاف وما نخليوش قاصح، راه هنا بدا كيسخن غير شوية تطلق وغادي نطفي عليه. باش هكايا لسان الطير ديالنا كيجي متشرب مزيان العسل ديالنا. شوفوا ليا ما شاء الله العسل راه ناجح 100%. انا غنخليه لكم في صندوق الوصف بالنسبة للبنات اللي ما شافوش، حيت لقيت هكا شي les commentaires كيقول لك عافاك شاركي معنا العسل. يمكن الاخوات ما شافوش الفيديو لانه ما وصلش لعدد كبير ديال الاخوات، ولكن راني سبق لي وشاركته معكم هو هذا. دابا نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. ها نتوما اللي مازال يعني ما دارتش العسل راه ناجح والله العظيم الا ناجح 100%. صافي انا هنا غنطفي عليه بركة عليه ما يسخن، يعني باش يبقى هكا شوية ثقيل غارقة هكا، وتكثروا فيها الزيت باش يلاه كي باقي بارد. الزيت سخنات غادي نقص عليها شوية باش ما يتلهفش، ونبداو كنحطو. ملي تحطو ما تحطوش هكا ناعس، حطوه بحال هكا باش يتحل هكا معاكم، حطوه بحال شكل الوريضه باش ياخذ ديك ال forme د الورده. صافي ونبداو نقليو. صافي هنا ما كيبداش يشد راسو ولا كتبداو تقلبوه كتبداو تحركوه. ايوا صافي نبقاو نقليوه شوية على نار مهيله، ما يتخنش على نار مجهده باش ما يتلهبوش لينا دوك الوريقات عاوتاني، باش هكا يدخلوا الطياب من الداخل مزيان. هانتوما البنات هنا راه بدات كتبداو كيتحمروا، شفتوا؟ يعني بقاو تحركوا فيهم هكا باش ما يتحرقوش ليكم من جهة وحده. ماشي قلت لكم شوية الزيت تكون كثيرة باش ما تبوش ليكم من التحت. صافي حتى كيتحمروا كياخذوا داك اللوين الذهبي. ضروري ملي نهزوهم من الزيت نديروهم يتصفاو في الكسكاس واحد شوية باش العسل ديالنا كتبقى لينا يعني تصلح لينا نعسلو بها مرة اخرى، ما كتعمرش بالزيت. بحال دبوشه. نتوما الزيت راه سخنات، نقصوا عليها شوية خليوها باش ما يترواش ليكم. صافي هنايا من بعد ما تقطروا شوية من الزيت غادي شو البنات ديك التشتيشه. صافي هكايا نضغطوا عليهم ونخليهم يتعسلوا يشربوا لينا العسل مزيان. تقريبا هنا حتى غادي ندير جوج قليات، عاد غادي نزول هادو من العسل. صافي نديرهم ثاني يستقطروا في واحد الشبيكه ولا شي حاجة. هما خصهم يتقلاو على الخاطر وعلى المهل باش يجيونا مقرمشين، ميبقاوش لينا خضرين من الداخل. ضروري تحطوهم هكا في الزيت سخونة، طيحوا شوية العافية وتخليهم يتقلاو بالخاطر، والعسل تكون شوية هكا ثقيلة ما تكونش خفيفة بزاف. انا راه دفيتها غير شوية، دابا راه مازال غادي تزيد تطلق عاوتاني مع السخونيه ديالو وصافي. صافي البنات هنايا راني درت جوج قليات، قليت القليه الاولى درتها تعسلات وزدت عليها الثانية. دابا ملي حيدت ديك القليه الثالثة من الزيت غادي نهز هاد جوج قليات هادو نصفيهم من العسل. صافي وغنبقى خدامه بحال هكا، جوج قليات بجوج قليات نديرهم يتصفاو، عاوتاني ندير الاخرين يتشربوا عاوتاني العسل. صافي ضروري تقطروهم فواحد الشبيكه مع شي هكا تحت منها شي بانيو باش تجمع لكم العسل. صافي وديروا عاود قليه اخرى. هانتوما شوفوا العسل ما شاء الله راه مازال ثقيلة، هانتوما شفتوا. البنات شوفوا على لسان الطير ما شاء الله كيفاش جا غزال البنات. محمد شهادة حق انت اللي دقتيه. ناضي نضو ياك هانتوما البنات، معلك ومورق من الداخل ما شاء الله كيبان. ها انتوما شو كيشارب العسل، كيبان محمد مزيان. هذا اخويا ال manager ديالي beautiful. ها انتوما البنات شوفوا ما شاء الله التوريقات. وجا مقرمش وهشيش هشيش هشيش، كيدوب في الفم والله العظيم. منين دابا غادي نديرو في بواطات بحال هكا، غادي ندير شوية ليا وشوية لمي، وغادي عاد نرشو بجنجلان من الفوق. هانتوما اللي ما كنتش كنسدها مزيان كانت كتحل وكتخوى من الداخل. داكشي كنت كنقول لكم زيروا يديكم شوية، انا اللي نزير يديها شوية. المهم تكونوا كتخدموا زيروا يديكم شوية باش ما يتحلش ليكم، وديروا الدقيق في الجناب مزيان. انا غادي نحاول نفرقوا بالسلوفان. قطع ليا محمد واحد الكاغيط باش نمسح يديا. نحاول نفرقوا بالسلوفان باش هكا ملي نبغي نجبد غير طبقه واحدة، ما نجبدش البواطه كاملة، حيت انا غنديرو في الفريغو باش ما ينشفش من العسل، باش يبقى هكا مقرمش وسخون. غادي نحاول نستفو بحال هكا. نرش ليه الجنجلان. عندي بالنسبة هنا الجنجلان البنات راه مغسول ومنقي ومحمر، ضروري خصكم تحمروه. هو هذا راه الجنجلان هو اللي كيعطيه ديك البنه الزوينة، ضروري وما ترشوا عليه جنجلان. يا محمد دابا انا كان خاصني نستفو في الطبسيل ونقدموه مع المتتبعين ولا نقدموه مع بحال هكا. ياك نضرب تماره عاوتاني مضوبله صافي ماشي مشكل. هانتوما المتتبعين راه كلشي على عينيكم، هانتوما هو مستف هنايا باين بلا ما نحتاج نديرو في الطبسيل ياك. صافي غادي ندير ليه السلوفان بحال هكا. السلوفان خويا قال لي العفو ما كتساليش، عيا عليا قال لي حتى الصباح وجمعي، قلت له لا والو غادي نجمعو دابا باش نجمع نيت عليا الروينه نحيدها عليا. غادي ندير ليه بحال هكا البلاستيك باش ما يلصقش ليا على بعضياتو، باش ملي نبغي نجبد اولا سمي هكا ملي تبغي تجبد غير القياس ديالها، طبقه وحده هكا، عاوتاني مرة اخرى تجبد طبيقه اخرى باش ما يثبتني على الشهادة، باش ما يلصقش مع بعضياتو. جيب لي جوج موز تقولي عند بحاولي ها ميكا هادي خويا نقطعوها، هادي خاوية من الداخل. صافي غنستمر بحال هكا حتى نعمرو في هكا في الطويصات. والله الا جا فيه واحد المذاق زوين البنات، خصوصا ملي كترشوا ليه الجنجلان من الفوق ياك محمد. ملي كديري له الجنجلان عاد كيبنان، عاد كيزيد يبنان، حيت هو الجنجلان سبحان الله العظيم كيعطي فيه واحد المذاق اللي زوين. صافي وحاولوا يعني تعمروه هكا بالجنجلان من الفوق، لانه هو اصلا ما زعما ما فيه والو، يعني هاد الجنجلان هو اللي يعطيه واحد المذاق اللي زوين مع ديك التقرميشه وديك التعسيله اللي فيه. هانتوما البنات انا درتو هنايا، ما عرفتش واش كيبان لكم ولا لا، غطيتو هكا بالسلوفان ما بين كل طبقه وطبقه كندير السلوفان، ما بين كل طبقه وطبقه كندير السلوفان، كنرش مزيان بهذا بجنجلان باش يجي هكا على الوجه ديالو مزيان، وداك العسل عاوتاني اللي غادي تصفى منه ما يزيدش يهبط على الاخر، كيبقى هكا يعني غير في داك السلوفان. صافي هادشي اللي كاين البنات. كنتمنى يعني الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، تجربوه جا هشيش البنات والله العظيم الا كيذوب في الفم، وفيه واحد التعليكه من الداخل خطيرة. ضروري من دوك جوج معلقات ديال الخل ضروري كيزيدوا يعطيه واحد الهشاشه وواحد الفتاوه لهذا السنطير ديالنا. هو هادشي اللي كاين البنات ديال الكمية اللي خرج ليا هاد السطيله هادي بالحق ما عامراش، هادي وليت زدت نقصت منها شوية باش نكمل هاد السطيله. هانتوما زدت نقصت منها باش نعمر السطيله. صافي هادشي اللي كاين البنات، ما بقى لي دابا الا نقول لكم تصبحوا على خير. والله الا راني عييت دابا، راه تا سالا واحد الفيلم كيبدا مع 10، سالا مع 11، عاد جمعت هادشي هكا باش نحيد عليا الروينه، تبقى ليا الروينه ديال غسيل الماعن غدا ان شاء الله. ايوا هذا ما كاين البنات، خليتكم في امان الله. ما تنساوش خصكم من واحد ال like بصيمه للتشجيع فقط، الله يرحم لكم الوالدين، وبارطاجيو فيديو مع حبابكم وصحابكم، وكنتمنى تقبلوا عليا في هذا الفيديو. لا يخطيكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه عليكم.